براس الخيمه. شو اسم الايفنت؟ والله ما اعرف. اوكي. نحن طبعا حاطين حزام ورا. ليش؟ زيني قاعد يسوق، زيني محمد زيني قاعد يسوق. خلص هذا اكبر سبب ممكن يدفعك تحط حزام ورا. اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. ايش فيك؟ شو السالفه؟ والله هذا الجو اللي قاعدين فيه يعني. محمد، الجو روعة و شو عملوا السيارات؟ It was awesome, you know. It's brilliant, like brilliant. Yes, thank you. خلاص. خلصنا اليوم التصوير بحلبة راس الخيمة. هاي فادي، هذا حسابه. صور فيديو بقلب سيارة أحمد دحام، روعة. هحط لكم الفيديو بقلب الفلوج ان شاء الله تعجبكم. إن شاء الله. قبل ما أروح لازم أحكي لهم إنه الفيديو تبع موشن أرابيا اللي صورناه بالحلبة تحت. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. شو كمان؟ بس ما يلا مساء الخير. سلام.